السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة فيديو فتح علبة لموبايل شاومي ريدمي نوت 10 اس. التليفون ده لسه شاريه دلوقتي حالا، لسه جاي دلوقتي يا دوب. انا فتحت بس العلبة عند المحل يعني، وزي ما انتم شايفين ده اول. انا كنت محتار صراحة بين اني اجيب، انا كنت بشتري التليفون ده لبنتي، فمحتار اجيب. انا كنت محتار بين في جهاز سامسونج A22. التليفون ده انا شفته يعني، بحثت شويه كده على في المراجعات وكده عشان اشوف اختار ايه وكده. فال 22 حسيت ببعض الفروقات. انا هبقى اعمل لكم فيديو تفصيلي عن المواصفات بتاع الشاومي ريدمي نوت 10 اس دوت، وايه اللي خلاني فضلته عن الايه 22. التليفون ده طبعا زي ما انتم شايفين انا جايب لون اللي هو الرصاصي اللي هو المشبح ده، هنفتحه دلوقتي وهنشوفه. دي المواصفات اللي هي بتاعت الجهاز من بره من على الكرتونه. طبعا الموبايل اسمه ريدمي نوت 10 اس. جراي اللون بتاعه جراي. الرامات بتاعته 6 جيجا، والذاكره الداخليه 128. كل الكلام ده احنا هنتكلم عنه بالتفصيل ان شاء الله، ولكن بعد ما اعمل الاول فتح علبه ونشوف محتويات الموبايل، علبه الموبايل مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم كده. اول حاجه بتقابلنا في العلبه زي ما انتم شايفين الايه الموبايل قدامنا اهوت. عليه طبعا الورقه بتاعته. الورقه ديت عليها المواصفات العامه بتاعه الجهاز برضو عشان تبقوا عندكم فكره اهوت. 64 ميجا بايت للكاميرا الخلفيه، الكاميرا اللي هي الاساسيه بتاعته. وطبعا الشاشه بتاعته السوبر اموليد 643 من 100. تمام. وفي كمان المعالج بتاعه الميديا تك هيليو جي 95. الشاحن بتاعه 33 واط فاست شارجنج، والبطارية بتاعته الجامدة جدا ال 5000 ملي امبير. كل ده هنتكلم عنه برضو بالتفصيل اكتر. ودي منظر التليفون من الاول اهوت. ده الموبايل يا جماعة اهوت زي ما انتم شايفين. بصراحة شكله جميل جدا، اللون بتاعه كمان عجبني جدا، اللون تحفة. ده التليفون زي ما انتم شايفين. ده زرار الباور بتاعه، ودي زرارين اللي هو بيعلي الصوت ويوطيه. هنا السماعات، وهنا مدخل الشاحن، وهنا المايك اللي بتتكلم منه، وده ال3.5 مللي بتاع السماعات الهاند فري. طبعا هو جاي من غير هاند فري. وده مدخل، ده مدخل الشريحة بتاعته. في كمان هنا ايه تاني؟ طبعا هو الشريحة هنا هو شغال شريحتين، شريحة مزدوجة. الشريحتين بيشتغلوا مع كارت ميموري بدون ما تستغنى عن شريحة من الاتنين، يعني له مكان مخصوص له. تمام. ده التليفون. ونشوف بقية العلبة فيها ايه كده. العلبة جاي معاها جراب. هنا هوت هنلاقي الدبوس المعدني زي ما انتم شايفين، وفي جراب اللي هو الشفاف ده، ودي الكتيبات بتاعته. ده الجراب بتاعه. تمام. بعد كده بنلاقي هنا هوت وصلة الشاحن. وصلة الشاحن زي ما انتم شايفين تايب سي، طبعا من نوع تايب سي اهيت. اهيت يا جماعة، شكلها شيك جدا بصراحة، والخامة شكلها محترمة. ونيجي بقى للشاحن الجامد جدا. شوفوا الكتلة بتاع الشاحن عاملة ازاي. طبعا يو اس بي ولكن تايب سي طبعا. شاحن بقوة 33 واط، يعني يشحن اعتقد يعني يشحن التليفون في اقل من ساعة لو هو صفر، لان البطارية بتاعته 5000 ملي امبير. ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة بتاع فتح علبة للموبايل الجديد بتاعنا. وان شاء الله هعمل لكم فيديو تاني للمواصفات الكاملة والمميزات والعيوب طبعا، لان انا لسه هعمل لكم مراجعة كاملة عن الموبايل ده. طبعا الشكل بتاعه بصراحة خرافي جدا. 4 كاميرات اهوت، وفي فلاش موجود معاه. شكل التليفون بصراحة لذيذ حلو. وطبعا اللون بتاعه اللي انا اخترته دوت، يعني كان فيه الابيض طبعا ما حبيتوش. طبعا كان في سكرينه هنا اللي هي الورقه اللي انتوا عارفينها ديت، انا غيرتها طبعا، حطيت سكرينه جديده يا دوب من عند البائع اللي انا اشتريت منه، خليته ركب لي سكرينه. تمام.
والتليفون مطفي لسه ما فتحش خالص، ما تشتغلش ولا مرة، لسه ما فيش اي حاجة خالص. بس ده الفيديو بتاع النهارده، اتمنى ان يكون عجبكم. ما قلتلكوش سعر الموبايل. النسخه اللي انا جبتها ال 128 ميموري داخليه مع رامات 6 جيجا، عامل يعني انا اشتريتها ب 3850. في بقى النسخ تانية اللي هي الرامات 64، الرامات 6 جيجا، وفي نسخة اللي هي 8 جيجا. تمام. وفي طبعا اللي هي الذاكرة الداخلية اللي هي 64 جيجا. تمام. في نسخ تانية من الجهاز، ولكن انا فضلت ان انا اجيب اللي هو الرامات 6 جيجا والذاكرة الداخلية 128. وده كان فيديو النهاردة، واتمنى ان يكون عجبكم. وان شاء الله الفيديو الجاي مع المواصفات الكاملة للموبايل، وتجارب بقى طبعا مع الالعاب بقى وكده. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.